بونسوار. اليوم بدنا نعمل فيديو اللي هو المخمرية السائلة. نحن عملنا فيديو من قبل مخمرية سائلة بالجليسرين، بس اليوم رح نعملها بطريقة تانية. رح نعمل مخمرية سائلة بالزيوت. بس قبل ما نبلش الفيديو بليز اللي عم بيشوفني لأول مرة ما تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وتفعلوا الجرس تيوصلكم كل شي جديد. وهلا خلينا نبلش. هلا لاحكيكم شوي عن المخمريه السائله. مخمريه بتكون مركزه، مكونه بس من الزيوت. فيكم تحطوا مايكا، انتو الوان مايكا يعني الوان زيتيه، وفيكم ما تحطوا، يعني فيكم تخلوها بس لونها شفاف او بلون الزيوت اللي بتحطوها انتو. هلا انا عملت وحده رح فرجيكم اياها، بس هيدي عن قريب عملتها بالمايكا اللي لونه موف، وحطيت لها زيت الورد العطري وزيت العود العطري، والزيت العادي حطيت لها زيت الافوكا. ليه حطيت لها زيت الافوكا؟ لانه زيت الافوكا بتمتصوا البشره بسرعه، يعني مجرد ما تحطوا انتم المخمريه ورا الدينين دغري بتمتصوا البشره، ما بيكون في زيت يعني. اوكي. وبنفس الوقت زيت الافوكا ريحته كتير حلوه، ريحته فواكه، منا مزعجه وخفيفه كتير كتير. يعني ما انتم لما بتشموا زيت الافوكا لحاله ما بتحسوا في ريحه ابدا الا ما تتاكد، يعني تضلكم تشموا مزبوط لتطلع ريحه الافوكا. ريحته كتير حلوه. اليوم بدنا نعمل مخمريتين بلونين واكيد بعطور مختلفه. وهلا بنقلكم اول مخمريه من شو مكونه. هلا لاول مخمريه انا حابه احط زيت اللافندر العادي. اول شيء بدي اخبركم شغله ضروريه ومهمه، انه ما فيكم انتم تعملوا مخمريه من الزيوت العطريه بس اللي هي الزيوت الاساسيه. ليه؟ لانه الزيوت الاساسيه ما فينا نحطها ابدا على البشره مباشره، يعني لازم تنخلط مع زيوت عاديه. اوكي. الزيت العادي اللي عندي هو اللافندر او الخزامه. بدي احط له نوعين زيوت عطريين اللي هن الصندال والسيدر. السيدر هي شجرة الأرز مشهورة كتير بلبنان، وهيدي تراثنا يعني نحن. وشجرة الأرز محطوطة على علمنا اللبناني. اوكي. بس هيدولي الزيوت العطرية هي اللي حتعمل ريحة المخمرية القوية. وانا حطيت لها زيت اللافندر العادي، كمان له ريحة بس خفيفة كتير، حتطلع كتير حلوة صراحة. هيدي اللي عملتها ما بتتخيلوا ريحتها قد ايه حلوة، كتير كتير. خاصة حطينا لها زيت الورد العطري وزيت العود يعني هالنوعين الورد مع العود لو بتشوفوا شو عطوا ريحة حلوة. اوكي. هلا انا عندي هيدي القنينة نظيفة ومعقمة. هيدي القنينة 12 ml. بدي احط انا مقدار 12 ml او اكتر بشوية يعني من الزيوت. عندي هاي. رح احط اول شي زيت اللافندر العادي، حطيت 13 ml. بدي احط له لون المايكا الازرق لانه هيدي عم بعملها مخمريه رجاليه. الزيوت واللون بتطلع رجاليه، لانه الصندال مع السيدر مع الارز حلوين ليستعملوهم رجال كعطر. رح احط لها لون الازرق. ما رح كتر لها مايكا، والمايكا مثل ما بتعرفوا بينخلط مع الزيت وما بيفصل عن الزيت، يعني الا اذا فصل شوي صغيره بس بيكون انه رقد شوي، بس مجرد ما بتخلطوه دغري بيندمج يعني. بس عاده ما المفروض ابدا يفصل عن الزيت. اوكي. حطينا له اللون الازرق ليكو شو حلو، كتير حلو لونه طلع. هلا بدنا نحط الزيوت العطريه.
عندي زيت السيدر، حطينا 10 نقط تقريبا. وبدي احط زيت الصندال اللي هو خشب الصندال او خشب الصندل. حطينا 10 نقط وبدي اخلطهم ونشوف الريحة. يعني انتو بدكم تقرروا قد ايه الريحة تكون قوية او خفيفة، انتو هيدا بتقرروا. هلا نحن عملنا اول مخمرية من زيت اللافندر، حنعمل تاني مخمرية من زيت الافوكا العادي. رح نشوف ريحتها بس كيف. طلعت كتير حلوة ريحتها، بس أنا حابة ضفلها شوي، لأنه ضفلها شوي زيوت عطرية، لأنه المخمرية حلوة تكون مركزة. ضفنا شي 5 نقط كمان زيت الخشب الصندل، وهلا زيت الأرز كمان. هلا يعني شفتوا لازم ما في، لا انا عندي مشكله بهالقصه. حارجع لكم بس انظف هيدول. هلا دمجناهم كتير منيح، بدنا نسكبهم بالقنينه. انتوا بتعملوا حسب القنينه اللي عندكم. مخمريه هي كتير سهله، وانتوا بتشوفوا قد ايه تركيز العطر بتحبوه يكون فيها. هيك صارت جاهزة عنا. ليكوا شو حلوة. لحظة لسكرها. تتخيلوا قد ايه لونها حلو؟ كتير حلو اللون، والريحة أكيد بتعقد. هلا بدنا نعمل المخمرية الثانية. هلا بدنا نعمل مخمريتنا الثانية. عملنا أول شي المخمرية الزرقاء اللي هي من خشب الصندال ومن شجرة الأرز. هدول اثنين الزيوت عطرية طلعوا كتير حلوين مع بعضهم. بتلبق للرجال أكتر، يعني للنسوان ما بحبس يحطوا هالروايح النسوان، للرجال بتطلع كتير حلوة. هلا بدنا نعمل وحدة نسوانية. اوكي، اول شي انا عندي زيت الافوكا. مثل ما قلت لكم زيت الافوكا اول شي زيت فاتح اللون، ما له ريحه، ريحته خفيفه كتير كتير، ريحه فواكه يعني ريحته حلوه، بنقدر نعمل مخمريه فيه. فيكم تعملوها كمان بزيت اللوز. زيت اللوز هو رقم 1 يعني، لانه زيت اللوز ما له ريحه ابدا ابدا، ولا رح ياثر لكم على الزيوت العطريه. بس انا حبيت غير اليوم وبحب ريحه الافوكا، رح اعملها اليوم. رح احط 13 ml من زيت الافوكا العادي، هذا منه عطري اكيد. وين ال 13 ml؟ ما لقيناه يا حيه. اوكي، لانه انا القنينه تبعيتي 12 ml، فما بدي احط زياده وشوف شو بدي بعدين كبهم وهيدا، لا بنحط على قد القنينه. بدي احط معها لون المايكا اللي لونه زهر. هيدي لونها كتير حلو طلع، بيناتنا طلعت احلى من الزرقاء. هلا جوزي بيزعل. اوكي، ليكوا الزهر شو حلو. هيدا اسمه يا عين. في وحده من متابعاتي هديك المره تعمل لي يا عين. اوكي، هلا بدي احط لها العطور. رح نستعمل اليوم الزيوت العطريه اللي هي الجاردينيا مع العنبر. انا بحب كتير العنبر، صرتوا تعرفوا اكيد قد ما بعد لكم اياها العنبر والعود وهولي. رح نحط الجاردينيا مع العنبر.
شوف أول شي قد ايه بدنا نحط. رح نحط 10 نقط أول شي. أوكي، وبدي حط العنبر. هيدا قد ما كترت منه هيك حطيت العنبر. هلا بدنا نشوف الريحة كيف طلعت. لا أكيد بده بعد. شوية جاردينيا وشوي عنبر. هيدا بيرجع لذوقكم انتو. انا بحب العطور تكون مركزة كتير وقوية، لانه حط اذا بدي احط نقطة وحدة ورا دينية او هيك تعطيني ريحة كتير قوية. هلا صارت ريحتها خطيرة. يلا هلا بدنا نسكبها بالقنينة. وهيك مثل ما شفتوا صاروا جاهزين عنا. انا سكبتها اكيد بالقنينة، طلعت كتير حلوة. هيدول الثلاثة. هيدي مخمرية اكيد لتعطير الجسم، وفيكم تعطروا فيها الشعر كمان، كتير حلوة لأطراف الشعر لورا الدينين. أكيد تحطوها كمان هون على الإيد وعلى الرقبة، تعطي ريحة كتير حلوة. وهيدا الشكل النهائي للمخمريات الثلاثة. لازم تجربوهم عن جد لأنه ريحتهم كتير حلوة وبيعطروا الجسم والشعر. لهون بكون خلص الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.